السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم راني جيتكم فيديو جديد، جبت لكم ماسك الذهب قناع للوجه. البنات دائما نحب نقدم لكم منتجات تكون مليحة ولها فعالية. هذا الماسك بزاف مليح، عنده فعالية كي تجربوه يمد نتيجة. ماسك الذهب. والبنات طريقه الاستخدام تاعو: يغسل الوجه بالماء جيدا ومن ثم يجفف. نشفوا الوجه تاعنا مليح. من بعد البنات توضع كمية مناسبة من المستحضر على الوجه وتوزع بشكل متساوي بحركة للأعلى، تجنب منطقة العيون. من بعد البنات يترك على الوجه لمدة 15 إلى 20 دقيقة حتى ينشف. البنات نخلوه حتى ينشف مليح. كي ينشف مليح، بلطف انزع القناع من الأطراف. البنات كي تشوفيه نشف من الأطراف تبداي تنحي فيه. اخيرا كي تنحيه كامل البنات، اخيرا يغسل الوجه من اي بقايا للمستحضر. الى بقاو بقايا في الوجه تغسليه، اخيرا تغسليه بالماء. البنات هذا ماسك بزاف مليح للوجه، ماسك الذهب عنده فعالية كي تجربوه البنات، يساعد على تقليل الرؤوس السوداء، يعطي إشراقة ونضارة للبشرة. شوفوا البنات كيفاه طريقة كيف راح نستخدموه. ديري كمية توزعيها كامل البشرة. البنات كما راكم تشوفوا هنايا انا نسينا في اليد، كما راكم تشوفوا ديري كمية وتوزعيها على الوجه كامل، ومن بعد تخليها كيما هنا رانا درنا في اليد، تخليها تنشف. ديري كمية وتخليها تنشف، تخلوه ينشف البنات، تمدوا له مده ينشف فيها مليح. كي ينشف مليح تنحوه، كي ينشف يعطيكم نتيجة، كي تجو تنحوه يعطيكم نتيجة. تلاحظوا بيساعدكم البنات في التقليل من الرؤوس السوداء. شوفوا البنات هنا بعد ما نشف، شوفوا البنات تبداو بلطف البنات كل ما ينشف مليح البنات وتنحوه يمد لكم نتيجة ويمد البنات إشراقة ونضارة للبشرة. شوفوا البنات هذا ماسك الذهب قناع للوجه، بزاف مليح وعنده نتيجة، كي تجربوه تلاحظوا باللي مليح بزاف للبشرة، يساعد في تقليل الرؤوس السوداء، يمد نضارة للبشرة وإشراقة. شوفوا البنات من بعد تغسلوا بالماء. شوفوا كي تكملوا كامل تنحوا تغسلوا بالماء. شوفوا البنات هذه اليد اللي درنا فيها الماسك، وشوفوا تلاحظوا باللي كاين فرق. هذا هو ماسك الذهب، كما على بالكم حاجة مليحة. وهذا الماسك ديروه وتخلوه ينشف من بعد تنحوه، حاجة استعمال تقدري تستعمليه مرتين في الاسبوع ويمد لك نتيجة. وان شاء الله البنات يكون عجبكم la vidéo، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، وشكرا.